السلام عليكم بنات، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله قررت نديكم معايا جميع نتقداو من Yves Rocher، نتقداو بهاد la carte، لان بزاف د البنات ملي كنحط لكم فيديوهات ديال Yves Rocher كيقولوا لي بزاف les cadeaux كتاخذوا، حنا كنتقداو la somme كبيرة ديال الفلوس وما كيعطيونا والو. المهم هانتوما غاديين معايا وغادي مجموعين واحد Yves Rocher، عمرني ما صورت لكم منها، ما كنمشيش لها، ما كنتقداش منها. هذه Yves Rocher ديال سيدي عثمان. ان شاء الله حنا نمشيو مجموعين ونشوفوا les cadeaux اللي غادي يعطيونا ونشوفوا شنو غادي نتقداو من عندهم. المهم خليكم معايا. هنا عندي carte fidélité غادية بها، ها نتوما فين ما كنتقدا كيكاشيو لي فيها. وعندي هنا هاد la carte فيها deux cadeaux، الا تقديت 50 درهم يعطيوني crayon، و 200 درهم 200 درهم يعطيونا ماسكارا، بجوجهم يعطيونا بجوجهم cadeau، crayon mascara. عاد ناخذ جوج بثمن واحد، يعني مثلا شريتي بارفان غتاخذ deux parfums و crayon و mascara، كلشي بثمن واحد. ها حنا مشينا وصلنا للمرجان، يلاه معايا تنتقداو جميع ان شاء الله وتشوفوا معايا كلشي بعويناتكم. المهم احنا غادي ندخلوا ان شاء الله لداخل. ها حنا في Yves Rocher دابا داخله وما عنديش فكرة شنو ممكن ناخذ. المهم بغيت غير نستافد من هذيك la carte ونصور لكم معايا. ها انتو هما دايرين لي العموم جوج بثمن واحد. لداخل كاين des parfums، كاين بزاف د الحوايج. المهم انا دخلت وغادي يعاونوني البنات باش نشوف شنو نتقدى. المهم البنات تما مأدبات كيتعاملوا مزيان، ها هما غادي ان شاء الله يساعدونا. D'accord، كاين le shampoing و démêlant وكاين le soin de nuit. هذا le pack كيبقى ب 99 درهم. هاد la gamme كتكون بالنسبة les cheveux les très secs abîmés. شنو فيها هاد les trois؟ هذا هادو les trois les démêlants ديالو. وفيه crème de nuit، هاد crème de soin de nuit كديري في الليل بالنسبة للزغبه كيجددها لك، يعني الناس اللي عندهم cheveux très secs abîmés مخير ليهم. Donc هذا اللي زوين فيه كيف قلنا بانه ما كيتغسلش، يعني تقدر تستعمليه وتباتي به في الوقت كتلقاي الزغبه داك شوية voilà تيدغاتات وهبطات. مزيان بحال الجيل وصافي، ياك؟ ماشي بحال gel، c'est un soin، ماشي الجيل اللي غادي يفيكسي لك الزغبه، mais هو كيغدي لك الزغبه، يعني كي réparer لك الزغبه من الاول. وشحال الثمن ديالهم ثلاثة؟ Normalement les trois دابا بال pack يبقى 99 درهم. صافي مزيان، بغيت هادي. وهنا بالنسبة هنا كاين l'offre ديال هاد le mois، كاين à l'achat deux gels le troisième offert، يعني les trois كيبقاو ب 98 درهم. مزيان، OK. دابا شحال خصني باش ناخذ 200 درهم؟ 98 وقلنا بقات حاجة gel démaquillant pour les yeux كتستعملي les gels؟ ماشي بزاف. كاين voilà اللي كيعطيو la couleur وكاين اللي invisible. لا عطيني اللي كيعطي la couleur. Voilà كاين fraise، كاين cerise، وكاين فرامبواز. عطيني cerise. Cerise. 29 درهم. ها هو واحد ال cadeau واحد اخر ما عرفتش فيه. وها انا من بعد ما تقديت وخرجت نوريكم دابا على راحتي المشتريات اللي خديت. ها نتوما هاد الصويك عطاوه ليا cadeau كيف كتشوفوا، راه المنتوجات اصلا ديالهم زويونه ومستيليه qualité، يعني راه ديال فرنسا كتصبر كتبقى عندي مده طويلة. هادو les bains douche هما خديت منهم 3، كتاخذ جوج وواحد gratuit. شفتوا معايا قبيلة الاثمنه، المهم راهم من الحجم الكبير. خديت هادو 3، هذا والثاني ها هو كيف كتشوفوا معايا، وهذا الثالث ديال الكوك. هنا بالنسبة للشامبوان خديت هذا باش شوية نعتنيو بالشعر ديالنا. المهم هذا الاصلاح الشعر والاعتناء به، العلاج الشعر زوين زوين بزاف، كيليق لجميع انواع الشعر. وهذا ال démêleur ديالو. وهذا كيف كتشوفوا معايا هو اللي شرحت لنا السيدة انه واخا ما تغسلوش يعني كديروه من بعد وكيبقى في الشعر. هذا اول مرة نجربو صراحة، حتى قالت لي عليه راه زوين عاد خديته باش نجربو. يعني هذا راه خصك ديرو بلا غسيل، ها هو كاتبين فيه nuit، يعني كيبات في الليل باش يعالج الشعر ويعطي داكشي اللي محتاجو. ها انتم كتشوفوا فيه زيت الجوجوبا، كنا كنعرفوا الفوائد ديالو للشعر، jojoba oil. المهم هادشي اللي خديت انا. وبالنسبة les cadeaux ها نتوما كتشوفوا معايا، ها هو ال crayon، هاد ال crayon راه زويون كيف كتشوفوا، هذاك ال crayon رطب كحل ديال العوينات. وهذه ماسكارا كنت وريتها لكم قبل في la chaîne ديالي وقلت لكم انني كتعجبني وكنستعملها في فيديو سابق ديال Yves Rocher، ها هي gratuit. وكنت خديت هذا باش نكمل la somme، لان كان خصني ناخذ 200 درهم باش يعطيوني هاد les cadeaux، باش ناخذ هاد les cadeaux بجوج، لان الا خديت غير شي ثمن قليل قل من 200 غادي يعطيوني غير هاد الكحل، وإلا كملت 200 غناخذ الكحل وناخذ معاه الماسكارا، كلشي gratuit. وعاد كي كتشوفوا كيعطيونا هكذا مرة مرة شي cadeau خارج، يعني واخا ما يكونش عندنا في la carte اللي كنجيبو معنا. وهذا كيف شفتوا معايا اختاريت هاد cerise، هاد المرطب ديال الشفاه باللون كيعجبني بزاف، كنستعملو غير هو خاصة في البيت، يعني كيخلي الشفاه وردية واللون ديالها زوين زوين بزاف، وفي نفس الوقت راه كيرطبها وكيعالج التشققات. المهم انا كيعجبوني هادو، راني مولفه دائما المرطبات كنستعملهم، واحيانا حتى خارج المنزل ما كنحاول ما كثرش rouge à lèvres ولا، يعني غير هذا كافي كيعطي داك اللمعان للشفاه وداك اللون زوين، واخا راه ما كيدومش مده طويلة، ولكن الواحد يستعملو هكذا مرة مرة فين ما يلقى الفرصة. ايوا صافي، هادو هما المشتريات ديال اللي بغيت نقاسم معكم. وها هي ال ticket باش خلصت، ها نتوما كان خصني ناخذ غير 200، ولكن ما لقيتش باش نكمل هذيك الدريهم ولا جوج اللي باقيين، فاضطريت انني ناخذ هذاك المرطب باش يلاه نكمل 200 درهم. اذا وليت في 226 درهم. ها نتوما ها هو كلشي قدام عويناتكم، ها هما الاثمنه باش خديت، لان احيانا فاش كنحط هكذا كيقولوا لي كتاخذوا les cadeaux بزاف كيفاش. المهم لمعلوماتكم هاد Yves Rocher اللي خديت منها ما موالفاش نتقدى منها، اكثرية كيف كنقول لكم كنتقدى من Yves Rocher اللي كاينه في مرجان درب السلطان. اما هذه اللي خديت منها اليوم راها هي Yves Rocher ديال مرجان سيدي عثمان. اذا ما موالفاش كنتقدى منها وما كنعرفش البنات اللي فيها صراحة، يعني غير بغيت نثبت لكم ان اللي عنده carte fidélité وكتوصلوا les cartes ولا كيتقدى بال solde، يعني راه ما كيضيعوكش في les cadeaux ديالك، كتاخذ داكشي بالضبط اللي كيجيك للبيت كتاخذو، وعاد كتاخذ فوقو des cadeaux اخرين. يعني بعض الاخوات كيجاوبوني في التعليقات بتعجب، يعني كيفاش كتاخذوا des cadeaux، حنا كناخذوا 500 درهم وما كيعطيونا حتى trousse حتى. المهم ها نتوما كتشوفوا معايا. هادشي اللي كاين، وماشي غير في كازا، راه سبق لي قديت حتى من مراكش من واحد Yves Rocher في la gare ديال ال train، حتى هي كنت غير بالصدفة تما وبان لي ال solde خديت منها، وحتى هما عطاوني les cadeaux. يعني فين ما مشيتي خاصك غير تكون عارف كيفاش تقدا وصافي. وما تنساوش carte fidélité راه كدار gratuit، يعني بالمجان، وكتستافدوا منها بزاف بزاف. وعاد كيف وريتكم هذاك الكاش ديالهم اللي كيطبعوا ليك راه كتستافد منه بزاف. بحال هنا ها نتوما طبعت لكم قبل ما ندخل عندهم، وها هي دابا la carte ديالي بقى فيها غير 4، خاصني غير 4 د المرات يطبعوا ليا، يعني نتقدى شي حاجة هكذا ديال 150 ولا 200 ويطبعوا ليا ويعطيوني البارفان من النوع الغالي اللي عندهم. يعني فاش كتوصلوا لل troisième étape كتاخذ اغلى cadeau، les parfums ديال les femmes ديال اللي بغيتي، المهم اي حاجة ديال 500 درهم كتاخذها gratuitement. نتمنى احبتي يكون عجبكم الفيديو، تكونوا استفدتوا منه. المهم انا كنصور لكم وانا باقا في الطوموبيل يعني من بعد ما تقديت قلت نصور دابا ونلوحو قبل ما نوصل للدار. نتمنى يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش كيف العادة الاشتراك بالقناة والاعجاب، وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائدة باذن الله. خليتكم في امان الله، والسلام عليكم.